بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا كانت رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء